غادي نشارك معكم طاجين ديال الكرعه السلاويه. كناخذ طاجين كنضيف فيه شوية ديال زيت المائدة وكنضيف فيه طريفات ديال الدجاج، وكنزيد واحد البصله مشلضه وحبه ديال مطيشه حتى هي محكوكه. كنضيف شوية ديال القزبر ومعدنوس والتوابل. كنضيف معلقه صغيرة ديال الكركم، معلقه صغيرة ديال الابزار الاسود، معلقه صغيرة ديال السكينجبير والملح، وعندي 3 ديال الفصوص ديال الثوم محكوكين. كنحركهم مزيان وكنلبسهم بهذيك التوابل حتى كيتشربوها مزيان، وكنخليهم يتشحروا على النار. هنا من بعد ما كتبدا تشحر لي كناخذ واحد شوية ديال المرق كنحيدو على جنب، وكنستف القرعة اللي كنقطعها على هذا الشكل هذا، كنستفها من فوق الدجاج. غادي نزيد عليه هذاك المرق اللي تبقى لي اللي حيدت على جنب، وكنخلي الطاجين يطيب. وهذا هو الشكل النهائي، كيجي زوين.